الكبرى، تبارك الله عليك، كنشكرك من دابا. وكنضرب مثال حفل افتتاح فاطمة ستايل. يلا معايا تشوفوا الاجواء غزاله وحماسيه، حضور نجمات وفنانات، وعلاش لا؟ انا غنقول لكم خطوة بخطوه. محمق كامل، مالك وياسمين وعمر. ما شاء الله، الفنانة لبنى الشقراط ديما كنتفرج فيها في الافلام ديالها، ولكن والله فنانة وفنانه فنانة والله البنات، يعني دائما راه الكاميرا ما كتهمنا. منورة. سرعتي الدور في المكتوب. المكتوب ورسم، ما شاء الله. يلا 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 يلا. والله يمين كذا معايا حد كنت كتفرج. وهنا كيف ما كتشوفوا الفنانة ديالنا دنيا بوطازوت، ما شاء الله عليها، وايضا الفنانة ديالنا لبنى شقلاط حتى هي معانا، ما شاء الله عليها. فلة نورتنا، فل وياسمين. تحية لجمهوري، فل وياسمين، فل وياسمين. محمق كامل، مالك وياسمين وعمر. المتتبعات ديال فل وياسمين، انت راه فل وياسمين في المحل. الله يحفظك الزين. حبيبتي، ان شاء الله نتمنى كاع اللي جات من الطرف ديالك وكاع اللي كتابعنا تلقى الذوق ديالها عندنا، لان اهم حاجة حبيبتي انك يعجبك الحال ويعطيك اللباس واحد الاحساس اللي هو زويون. فهذا الاحساس كنظن غتلقاه عند فاطمة ستايل. أكيد. سواء في المحمدية شارع الجيش الملكي، قالوا لعل الله يصلحنا مقام الخليج، سواء في الدار البيضاء البرموسي حي القدس. شارع الليث بن سعيد. مرحبا مرحبا. بنات، ها هي جيجي بريستيج، العضوه الجديدة ديال اكابيجو، شي كلمة الاكاويات. خدموا على راسكم، كاين ما يدار في اكابيجو، شركة عندها مصداقية شحال من عام، ومنين دخلوا لينا les produits cosmétiques كانت بصراحة واحد البصمة رائعة في عالم التجميل. علاش؟ لان هاد les produits كيصلحوا الشعر والبشره ديالنا، وخصوصا من دخلوا البوتوكس. البوتوكس اول مرة كنشوفوا انا في شامبو. كريمة بوتوكس. وفي سيرومات اللي ما شاء الله دغيا كيدخلوا القلب ديال البشرة ديالنا، كيعطيونا نتيجة فعاله. يعني هذا الشيء انا راه كان دائما كنشرح في اللايفات ديالي، كنجيبوا المحل كنتقدى، تبارك الله بزاف، عندي بزاف الباقات معاهم. تبارك الله عليك وتبارك الله، وحنا فخورين ان جيجي بريستيج حتى هي انضمت ولات عضوة في عالم اكابيجو. مرحبا بك زين. الصحة والراحة والتوفيق ان شاء الله. ومرة أخرى تنقول لكم مرحبا بكم مرة أخرى عند فاطمة ستايل. متتبعاتي الوفياء، كنقول لكم مرحبا بكم وكنضرب لكم موعد جديد لحفل افتتاح فاطمة ستايل، المحل ديالها. هذه غير لقطات من الفيديو، ومازال عندي فيديوهات زوينة ومشوقه وحصريه غادي تلقاوها على قناتي فل وياسمين. انتظروني في الحلقات القادمة ان شاء الله، غادي يكونوا des فيديوهات مع الفنانة دنيا بوتازوت وحليمه شوكولات، وايضا مع ال youtubers الشهيرة بريستيج حتى هي معانا. المهم وغادي نقول لكم حتى ال collection جديدة وال défilé اللي دارت في الحفل، فما تزبيوش، كثروا لي les likes باش نحط لكم الفيديو جديد ان شاء الله. غير ما قدنيش الوقت باش نمونطي ان شاء الله. نتمنى تكونوا استمتعتوا.